اللهم صل وسلم على سيد الخلق سيدنا محمد. إن شاء الله مولدكم مبروك للبنات الكل وكل من يسمع فيا توا وعلى أمة محمد الكل. إن شاء الله كل مولد وإحنا ملمومين بخير مع الناس العزيزة علينا، وإن شاء الله تونس بلادي العزيزة الغالية في خير ونعمة يا ربي. محلاها الفرحة ومحلاها اللمة، والله لا يقطعنا عادة. عصيدة الزقوقو عادة تذكرنا بالطفولة متاعنا، بصغرنا في تونس، كبرنا عليها وتربينا عليها وحسنا 12 على خاطرها. و surtout المتغرب ديما يحن لبلادو ويحاول يدخل أي طابع تونسي لدارو. وتوا نتعدى العصيدة متاعنا. باهي، شوفوا ما شبها وما زينها. المهم عملت عليها جو ما تصوروش قداش شخت عليها وتفننت في طيابها. الله لا يقطعنا عادة كما نقولوا. كهو باهي، هوني باش نوريكم. جات بنينة تهبل. المهم جات بنينة تهبل. تتبعوني كيفاش ان شاء الله نعملها، وان شاء الله نتوما زاد عصيدتكم تجيكم بنينة كيما نتوما تحبوها. باهي، هوني انا سبقتكم مرحلة صغيرة، juste نفخت معناها زقوقو في الماء. باهي، انا زقوقو نتاعي نجيبو من تونس bien sûr، هوني ما فماش، ونجيبو في اي فرصة تجيني باش نروح لتونس نجيب معايا انا زقوقو. هوني عملتش برشا، عملت juste 250 غرام انا زقوقو، خاطر انا وراجلي كهو ça nous suffit largement. Donc نفختو في هي يعني لازمني باش نعمل ايترا ماء. عملت معناها نقولوا شطر ايترا، نفختها فيه، بيتها ليلة كاملة في الفريجيدير، بيته يتنفخ باش كي يتنفخ en fait يعطينا كالروح نتاع الزقوقو هذاك، من بعد كي نصفيه وتبقى كالروح البنينه نتاعو هذيك. Voilà، وهوني اللي بقالي من الليترا نتاع الماء باش نكمل نطيب بيه ان شاء الله. هوني خديت حاجة كبيرة باش نجم نصفي فيها، انا باش نصفي بهذه الصفية هذه. اموره واضحة، هذا كي يتلوح. تو باش ناخذ صفيه الشعر هذه، خاطر الصفية اللي كنت نعمل بها معناها ماهيش جويده ياسر، باش ما نقعدش انا نتعب في روحي، خاطر تاخذ وقت ياسر باش نصفيها من الاول بالشعر هذايا، ياخذ لي برشا وقت. Du coup اختزلت شوية. اللي يبقى لي ما تصفاليش نصفيه juste بهذايا توا كهو. حاجة اخرى البنات، انا الزقوقو نفخته ليلة كاملة في الماء، وقبل ما ننفخه باش نحلو حطيته راني في ال mixeur، معناها صبيته معاه الماء وحليته في ال mixeur، باش تحل بالكدا باش ما يتعبنيش. حبيت نخلي برشا حاجات ما نزربش فيهم، نخلي برشا بنات مازالوا débutantes وكل. وتوا نعاود نصفيها باش نتاكد اللي مبقات لي حتى كعبوره نتاع فرينه. ريتو باقي فما كعبر، كي نصفيها هكا نحيهم الكعبر هذوكم، باش من بعد العصيده نتاعنا تجينا lisse وتجينا رطبه وتجينا مزيانه. Voilà، هوني هكا ال mélange نتاعنا حاضر، حطيته في طنجره باش نبدا من السكر. Bien sûr ما نحطوش من الاول، فما شكون يحطه في الاخر بالكل، انا باش نحطه قبل الاخر. و astuce البنات، انا راني ديما، انا تعلمت على امي ربي فضلها ان شاء الله، ديما نحط هكا شوية انا من نقول في كسرونه صغيرة ونجربها. ريتوها هكا نعرف اللي عصيتي كيفاش تجيني. كي تبدا في كسرونه هكا معناها quantité صغيرة راهي باش تجيك معقدة شوية. ديما حطوا في بالكم اللي من بعد ال quantité الكبيرة اللي في الطنجره باش تجيكم اجرى شوية من هون من هذه معناها. Mais ça va، انا ما نحبهاش جارية برشا العصيده وما نحبهاش جدا يابسة. Entre-temps قبل ما تبداو طيبوا العصيده حضروا الصحافي نتاعكم، باش من بعد une fois طيبتوا العصيده ما تقعدوش مبهذلين تجبدوا في الصحافي وتيبس العصيده وتعمل هكا ال couche من الفوق، تفاهمين. هوني نبداو نعصدو. تعصدوا على نار هادية وتقعدوا تحركوا كما انا قاعدة نحرك هكا من الجناب وتطلعوا. ما تحطوهاش على نار قوية راهي تتحرق وتكعبر وتمشي خسارة هكاكا. وسعوا بالكم عليها، ديما اعملوا حاجة نتوما تحبوها وعاملين عليها جو. Voilà تبدا هكا. انا قعدت لي حكاية ساعة غير ربع، قعدت نعصد فيها ساعة غير ربع. C'est vrai تعب شوية mais نعملوها مرة في العام. انا مش والله ساعات نعملها حتى deux fois par an، mais وسع بال واحد شوية تجي حاجة على الاقل مرتوبه ومزيانه. Voilà هوني هيك بديت تعقد. زدت السكر انا حطيت هوني 100 غرام سكر، مانيش نعملها حلوة برشا خاطر déjà الكريمة من بعد فيها السكر، ما نحبش تجيني حلوة ياسر. انتوما حطوا ال quantité نتاع السكر اللي انتوما تراوها مناسبة ليكم. هما كي يحطوا السكر في الاخر تكحال، انا هكا كحلت شوية ça va، انا المهم تجيني بنينه. وانا باش نعرفها طابت ريت نعمل هكا الويت هذيك كي تبدا قاعدة، باش نعاود نعملها مرة اخرى. الويت هذيك تبدا تقعد لي واقفة في الواحد، معناها راهي امورها واضحة. هوني voilà نبدا نحط فيها في الصحن. عملت عليها جو زي عملتها في الصباح. خليتها تبرد نهار كامل، والعشية عملت الكريمة، ومن بعد كي بردت زينتها. ملاحظة أخرى، الكريمة une fois حطيتوا الكريمة ما تحطوش الفاكهة والكريمة سخونة، راهي من بعد تبدا كيما كي تبدا تاكلوها تولي on dirait مندية. خلوها الكريمة تبرد شوية ومن بعد تحطوا الفاكهة نتاعكم. Voilà، محلاها العصيدة، أنا نموت عليها والله. المهم، إن شاء الله مولدكم مبروك مرة أخرى. نحط لكم les ingrédients تاع العصيدة في ال description. وانا عملت عليها جولة حقيقة. ان شاء الله عجبتكم الفيديو، كان عجبتكم ما تنساوش abonnez-vous، تفرجوا فيا توا زادا abonnez-vous باش تشجعوني، likez la vidéo زادا، partagez وها كان تحبوا، وخليو des commentaires انتم كيفاش تعملوا العصيده نتاعكم زادا. وكان عجبتكم زادا زينة نتاعي، ما حبيتش نعمل زينة تقليديه، حبيتها كان نبدل شويه، انا عجبتني عملت عليها جو. وتابعوني البنات على الانستغرام، نخلي لكم ال lien في ال barre d'infos، recette gourmande 02. وتوا ما بقى باش نقول لكم كان نهاركم زين.